باسم قوات سوريا الديمقراطية المجلس العسكري في الرقة، جايين من كافة المؤسسات الرفاقنا العسكريين والمجالس المدنية نعزي ذوي الشهيد علي، ونريد نعاهدكم بشغلة واحدة، انه لا تفكرون انه علي راح، علي موجود، احنا نمثل علي كلياتنا من دون استثناء. نحن علي، نحن الشهداء كلياتهم موجودين قدامكم.